لو انت دكتور صيدلي او اطفال او علاج طبيعي او بطنه او طوارئ، فانت بنسبه 99.99999 بتلخبط في نطق الكلمتين دول. اول واحده انا عارفه انك بتنطقها صح، كف، ما فيهاش حاجه، زي rotator cuff، cuff pressure، blood pressure cuff، اللي مش هقول لكم اسمها ايه. ايوه هي اللي سفجمه حاجه دي. التانية بقى هي اللي بتعمل ازمه ولخبطه رهيبه، cough، زي قاف كده بس بالكاف، مد بمقدار حركتين، 1 2، cough، cough syrup، cough sedative، cough suppressant، cough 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 cough. لو في اي كلمه تانية مضايقاكم سيبوها لي في الكومنتس وانا هعرف اتصرف معاها.